نعاود لِك واحد المشكل وشوفي وقولي لي واش هادشي اللي درت مزيان ولا ماشي مزيان. مرحبا بنتي. أنا خالتي مزوجة، كنت مزوجة عامين ودابا كنطلق. ومني كنت مزوجة ما عطانيش ربي الدراري، صافي بقيت عايشة. راجل فيما ناض تخاصمنا كينوض يسب ليا، ما كيسبنيش انا، كيسب ليا غير والديا وخوتي، غير والديا وخوتي اللي فمو، غير والديا وخوتي فمو. ما عمرو انا زعما سبني فشي حاجة كنديرها ولا انا فيا شي حاجة. فين عايرك والديك؟ فين عايشه انت وياه؟ قربينا ليك شوية. عايشه انا وياه في دار بوحدنا. Non، في المغرب هنايا؟ لا، في المغرب. علاش كيعاير لك والديك؟ شنو كيجيك هو في la famille؟ ما كيجيك والو؟ ما كيجيني، ما كيعرفني، ما كنعرفو، ما عندي معاه حتى قرابة. كرات وراجلها قالت لك ما كيعرفني ما كنعرفو، ما عنده معايا حتى شي قرابة. زعما ما كيجيني حتى حاجة. غير راجلك. غير راجلي. كملي. صافي ما حنا شوية ما عندناش، هما شوية عندهم كينوض. كاريه ولا شاريه الدار؟ لا، دارو هو. عنده دارو، ايوا دارو هو. علاش غيعاير والديك؟ حيت فقراء. لا، حيت فقراء. هو كيخدم على والديك باش يعايرهم؟ بعاد انا والدي فقنت في مدينة وانا شنو زايد عليك هو باش غيحقرك ويحقر والديك؟ حقرني وحقر والدي وبالاخص والدي، وتصوري والدي. ولكن نور الهدى عافاك سمحي لي، راه انت اللي حاقره راسك ماشي هو اللي حاقرك. والدي خط احمر، ها هو كاع عنده الدار وساكن، وها هو وها هو وها هو ها هو كاع عنده. واش هز والدي ما هزهمش؟ علاش غيعايرهم اختي؟ فهمتيني؟ والدي خط احمر، ها هو كاع يكون bourgeoisie ولا باس عليه، مجوج بك انت، والدي خط احمر. علاش يعاير والديا؟ راه كلشي منك انت. دنيا. حيتاش انا درويشه ما كان. لا، ما كايناش درويشه. شوفي شوفي بنتي، حتى حنا دراوش، مالي انا كنقمش، كنا دراوش، ولكن والدي خط احمر. انا يعايرني انا ندوزها له، يعاير والدي، والدي خط احمر. انا درويشه، ما كنحملش هذيك اللي كتقول لك انا درويشه. ايوا راه انا درويشه، ما حدك ما كتعايرش والدي راه انا درويشه. مالي انا شنو؟ متفقه معايا ولا لا؟ كنا دراوش. كاين عليهم واحد نعلهم ليا، قال لي ها؟ قال لي واحد النهار نعل ليا والدي. ايوا انت كتسكتي. انا اختي ما نسكتش، انا ما نسكتش، انا الراجل احترمني. كيفاش كتبقاي شنو؟ كنبقى غير كنبكي. ما كتقدريش ترجعي عليه؟ والده معاه؟ لا لا. كتسناي حتى تولدي عاد تجاوبي؟ لا، غير عنده مشكل في الولاد، حنا دوزنا قال لك هو عنده نقص في الولاد اصلا. نقص في الولاد والعير ليا با. صافي وانا نجي عيط لخويا وجداني وصافي. ايوا وصلي لينا راه عيطتي لخوك، درتي réaction. كاع وصلتي لنا راه عيطتي لخوك. ما عمرني قلت لهم راه كيسب والديا ويسب خوتي ويسب انا خويا. كتضرقي عليه. تصوري كنضرق عليه والديا. علاش كتضرقي عليه؟ ما علاش موظف كتضرقي عليه؟ خويا. علاش كتضرقي عليه؟ واش باش تبقاي مجوجه؟ كنخاف من الصداع واش من الصداع؟ راه الصداع انت فيه. اش من الصداع كتخافي؟ الصداع انت فيه. تصوري الحقاره اللي فيه خويا. انايا خدامه معاون با، ما موظفش، خدام غير بدراعو. كون فيكم طيصه، كون خوكم داير، كون خوكم موظف. خويا ما كيخلي داركم. تصوري في الخطبة جبد ليا الماكلة ديال الخطبة، اش حطيتو لينا؟ الحلوة، شاريه الحلوة، علاش ما تصيبوا هاد الشيء هذا بحال هكا؟ قولوا صوبها انت اللي ما كتولدش النيت، يلا صوبها انت، انت ما خلاوكش راسك واسع. تصوري الوالد ديالي في العرس ذبح حنا عندنا الخرفان وداكشي، ذبح غير داكشي اللي بحال هذا. يا ربي تسمح لي الولادة ديال الله، وكيدير ليها علاش ما تشريوش الحلوة؟ قلت لك ها انت عجنها النيت اللي ما كدير والو. انا الدريه الظريفة، ولكن انا شوية فمي سليط، عيبي هذا. انا اللي عطاني كنعطيه، انا كنبغي نكون ظريفة، وهي راه انا ظريفة اقسم بالله، ولكن بحال هكا يعطيني حتى انايا كما كيحرجك وكيحرج والديك. هذا مراوي كيتعاطى، واش هو عارف الحلوة مصايبه ولا ما مصايباش؟ الراجل اللي يعرف الحلوة منقوشه بالنقاش ولا ما منقوشاش، هذا راه كيصايبها. جيبي له القوام، قول له دابا نجيب لك القوام. راه ها انت دابا كيخرجوا على ريوسهم، ها هو كيخرج على راسو، ها هو جيبي له واحد القوام. النهار واحد النهار قال لي مع الوالد ديالي دار العرس على قدو، كيذبح ديك الخرفان اللي عندنا في الدار، ما اللي كنتو نتوما بنادم كون ذبحتو الضروبه. وجيبها انت نيت، ما خلاوكش، ما عكلاتكش الضروبه في الطريق. اختي فقستيني، ما كترديش، ما كنحملش المراة اللي ما كتردش. لو كان كنتو ناس كان ذبحتو الدروبه. جيب الدروبه وندبحوها، راه جيبها. علاه اللي ما لقاها درويشه؟ هذه ماشي التدرواشيت، هذا راه التبهلوليت. راه كاين التدرواشيت وكاين التبهلوليت، ما كتبردش. والديه زعما كاينين وخوتو كاينين، وحتى هما ما خاصهم عيب، ما عمرني جبتو ليهم، عمرني جبتهم ليهم ولا عيبتو بيهم ولا خوك راه داير خو. هذه ماشي درويشه الدريات، هذه ماشي درويشه، هذه باغا غير تسمى مجوجه، هذه باغا تسمى غير مجوجه. لا ما نكذبش، صابره ومكمشه. لا علاياش غنصبر؟ غنصبر الا كان راجل ونص كيقيمني كامراة وكيحترم والديا. جينا عندكم ذبحتوا عاد جوج حواله، ما ذبحتوش الضروبه. الواجب عليك انت لاباس عليك، ياك حنا فقراء، ياك حنا فقراء، سمحي لي هو ياك حنا فقراء. الحلوة ما عجنتوهاش، الحلوة ما دلكتوهاش، الحلوة شريتوها، علاش ما صايبتوش الحلوة؟ الراجل اللي يدوي على الحلوة كيكون مراوي، سمحي لي، عنده هرمونات انثويه. هو اللي الراجل غيعرف الحلوة مدلوكه ولا ما مدلوكاش. انا كيحمقني الراجل اللي ما يعرف من، انا كيحمقني الراجل الدريات اللي ما يعرف من التحميره من البزار. شتي كاع اللي يقول لك قلة وبسيبيسه، غير جمعي شطايبتك لا تباتيش هنا امي لاله. شتي الراجل اللي يقول لك هذه قعقله ياك مدكوكه على اليد، هذا الزعفران الفاس ياك، هذا ياك، هذا المساخن ياك، ديال اليد، ديال اليد. شي الراجل اللي يشم العطريه ويعرفها هذاك اهربي، اقسم بالله لا اهربي. انا نصيحة كنقولها لكم، مشيتي داك خوك لداركم اش درتي؟ فقستيني. صافي خالتي، دابا انا شهر، دابا انايا هنا جيت كنعاود لهم، كنقول لها راه كيتعاطى معايا، ما مخلي خال، ما خلي شي واحد ما جابدو ليا من عائلتي. تصوري خالتي دير فيا، عندي واحد هجاله وعندها اليتامى، عيبني بيها، قال لي شبعانه مازال غتولي بحال ديك خالتك، ومازال غتولي بحال ما مخلي ما معيبني، كتقلبي على الطلاق غتولي بحال ديك بنت خالتك اللي مطلقه. دابا شنو قلتي لولديك سكينة؟ صافي انا والديا با هزني ومشينا دفعنا الطلاق. دفعتو الطلاق؟ علاش دفعتي الطلاق؟ يدفعوه هو. ما غاديش يدفعوه، غير خليني جالسة هنا معلقه. وعلاش زربتي دفعتي الطلاق؟ كنتي تقعدي في داركم ويجي يحصل ما جاش. ها؟ ما بيش نرجع خالتي الدريسيه، صافي ما قنعتي وشفتي بقى فيا الحال. شنو اللي خلاك تطلبي الطلاق؟ كيعيب ليا والديا بزاف. لا زعما وكان جا وحذرك وقال لك سمحي لي راه انا غير معصب، حيت عرفت راسي ما كان ولاد، شو الهرمونات في شكال، انا مزاوق فيك الحبيبة ديالي، انا ما نكذبش عليك، انا ما بغيتكش تطلقي، ولكن على الاقل بغيتو يجي وياسيمي يقول لك سمحي لي انا راه غير منين عرفت راسي ما ينقصش منك، ما جا دار حتى محاولة. لا غير جيت قلت لهم هادشي راه كيدير ليا وراه كيبقى يقول لي هادشي صافي، وقال لي با ما بيتيش ترجعي، قلت لي با ما بيتيش نرجع. ولكن هو في داك الشهر اللي مشيتي غضبانه ما دار حتى محاولة؟ ما عليا شي جوج مرات قال لي وارجعي، قال لي هذاك اللي جابك يرجعك. لا خويا زعما. واش هو اللي عيط لك قال لك هذاك اللي جابك يرجعك ولا انت قلتي له اجي جيبني؟ لا هو صونع عليا قال لي هذاك اللي جابك انا والله ما نجيك، قال اللي جاب اللي جاتك يجي يرجعك. اش غادي نقول لك انا زعما وكان جا عندك وكان جا عندك للدار ورغبك وقال لك سمحي لي. لا خالتي دابا خالتي دريسيه انت في بلاصتي اش غاديري؟ غترجعي. كنجاوب على راسي انا، عليا قلت لك انا كنجاوب. انت النوع اللي بقيتي ساكته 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 حتى مشيتي لداركم. مشيت للدار. انا لا، انا العكس ديالك، انا يعاير ليا ديك الساعة با نعاير له باه. انا ظريفة ولكن انا ما نسكتش، اللي عاير ليا با نعاير له باه، عاير ليا اختي نعاير له اختو، واخا نعرف ماشي نطلق يرمي عليا الطلاق ل10 ماشي 4. ماشي على ثلاثة ولا انا اللي عايرني نعطيه. انا واخا نبغي نتحكم في راسي ما نقدرش. اوكي. واخا نبغي ندير راسي cute وكنحشم ما نقدرش. يعاير لي با نعاير ليه باه، انا هكا دايرة. انا ظريفة ودرويشه وحادقه، حادقه ما شاء الله، ركانيه وداري وكل شيء. ما كنتش حادقه فاش كنت مجوجه، دابا عاد حداقيت، دابا عاد نقضاتني الوقت. ما كنتش حادقه فاش كنت في داري، كنت كنجمع الوسط. الدريسيه الا حادقه، هادشي اللي بقى فيا حادقه ونعرض ليه ولكن الحقيقة لساني صغير. ونعيط شوفي نقول لك ليه. بنتي نصيحة نور باش نعطي فرصة للناس اخرين. خديتي قرار الله يسهل عليك بنتي، وكان باقي فيه الخير ويرجع ويرغب ويزوق، علاش لا؟ الا كان غيتبدل وغيحيد ديك السلطة اللي كيتسلط عليك، علاش لا؟ حنا ما بغيناش لك الطلاق، لكن ما حدو ما جاش وما تسوقش ليك. الله يسهل عليك الغزالة ديالي. كل واحد وعيبه. انا ظريفة وكنصنت للراجل وكنحترم الراجل، ولكن لا قال لي باك نقول له امك، هذا هو عيبي. انا لساني سخون وكاع ما كنفكر في العواقب، تا كنسالي وكنبرد عاد كنقول ويلي ويلي شنو قلت ليه. شكون اللي بحالي ما كيتحكمش في العواقب؟ انا ما كنتحكمش في راسي، تا كنسالي وكنقول ويلي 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 ويلي. كيكون دمي سخون ما كنعرفش شنو كنقول. يقول لي باك نقول له امك، يقول لي اختك نقول له خوك، يقول لي انت نقول له انت، وتا كنبرد ونقول ويلي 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 تعاطيت. ما كنتحكمش في الاجوبة ديالي انا.